لا صاحبي اسمع اسمع اسمع، وكيكون وكيكون هذاك في الفيلم بلا بزاف تاثر وهاكي على سبت مسعى هاكي بالمر هاك مسعى استاذ ما كيتحاملش هو واحد ولد خالتي هما جوج صغار ما كيتحاملوش صغار ما كيتحاملوش مشاو ديك مره هما قروا في البلاد في واحد العرس وخلوني انا مول العقل نقابلهم تكمل كثر من واسمع داروا لي صالح حتى تقابل واحد اليامات كنت مخور بزاف كانوا صغار كنت كندابزو غير بالريط سمعني عبدو قالوا انت مو صاحب مول العقل انت الكبير وقف قابلهم صافي كنتو مريحوا كلشي نعس كلشي نعس داكشي ديال العسكر كل منعس طيح الباش عرفت البلاد عرفت البلاد اللي كيكون تحس الناس تلقي الشوك الحوك في العرس فهمتي صافي جلست انا صافي والقح ما بغاش ينعس هو القح ما بغاش حطيت زوج تصرفيقات نعس هي كنعس وداك ولد خالتي هو وداك ولد خالتي ما كيتحاملوش شفتو فرقتو جبتو لهيا جبتو لهيا جبتو قلت نعسو حدايا نعسو باش ما يضربش ولد خالتي الاخر شدار هذاك اللي خالتي مشى هرب للعرس اسمعني اه انا كنسمع هرب للعرس معني يا صاحبي انا معاك شي معايا هرب للعرس وداك هرب للعرس هذاك الدمدومه هرب وداك فين المشاكل جلس حدايا ياك فين جا فين جا فين الدري هو والديه داك الباروش اللي قلت لك الدمدومه هرب للعرس فين جا جاو داك اللي فيه الصداع نعس درت انا بغيت ننتقم منه جاو كلهم مالي الدار جاو للدار هزيت صنداره انا بحالك والله ما نكذب عليك هزيت درت بها ديك الناس حدايا سلايكو ها هو اللي ضربك ها هو اللي ضربك هاو والله اخويا ما نكذب عليك تناط الخال ديالي وراض والله الا بقينا جينا لهاد الدار برت كل شي برت وناطو العائلة ديالتو كتوم هذا هو هذا كتوم هذا هو ما بقاش نجي لهنا كتوم هذا درت